دي يعني سي تكريم احترام للمسلمين. يوم بري مختصر دعاء نسي ترجمة بسنا مختصر بس خلاصة كلام بسنا كلام بس وانا تقزاي وقت مختصر التوريكا بيدي تقزاي وانا نسل سكا يعني ناس الحسين مني وانا من الحسين تفري يعني ناس بزرگان ديني تعليمات لا يعني ناس نظر بالوس ما دعاء كلنا نظر بالوس يعني نينو دعاء كني بزرگان ديني من بدعاء لفظي طور پر مثلا زبان के जरिए अगर खूब माना इसाल का मफहूम इसाला يعني ناس زدنا دين مهني ده عمل كني ده جب كني بارك الله إبراهيم وعلى آل إبراهيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد كثيرا طيبا دائما مباركا فيه. الله أكبر. ربنا فاغفر لنا وارحمنا وارزقنا واحسنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.